مرحبا يا الحبايب اليوم عيد الحب كل عام وانتم جميعا بخير عيد الفالنتايم بالانجليزي لم طبش مش رح نحكي على السياسة ولا الرياضة رح اقرأ نص ادابي انا كتبته او استوحيته من جمال امرأة شفتها في حفلة من الحفلات في سنة الفين وتساطعش المرأة متزوجة للأسف الشديد وانا من طبولتي يعني معجب فيها اقله لان الواحد يحكي حب ومحب الحب كلمة كبيرة بعد التجارب وبعد الحب كلمة كبيرة فاذا سمعت كلمة حبيبتي وحبك كذا من باب التجاوز تجاوزا تعبير مجازي لكن انا من طبولتي معجب بهذه الانثة وانا معنيها من طبولتي من طبولتي فشفتها في حفلة من الحفلة سنة الفين وتساطعش وكانت جميلة جدا في تلك الحفلة والمشكلة راحت الحفلة ومرت اشهر وظلت كل ما اشوفها فعالية على البص بيك اذكر الجمالة اللي كانت عليه في هذه الحفلة فكتبت هذا النص الأدبي ما بقدر اقول عنه الشعر ولا هو من الشعر بمنزله بينه بين الشعر سماع عن الأرض ولا هو نثر ولا هو خاطر نص أدبي سموه انتوا زي ما بتكون تمام؟ بدأ اقرأه اللي بيحب يسمع اهلا وسهلا اللي ما بيحب يسمع اهلا وسهلا عنوانه كنت ملكة كنت ملكة يعني اقرأ بدون ما اعلق وبدون ما اعقب وبعدين ممكن يعني ممكن نناقش بعض الأمور كنت ملكة كنت يا سيدتي ملكة جمال وحضور وآناقة كنت يا سيدتي ملكة جمال وحضور وآناقة كنت كنت يا جميلتي ملكة سحر وبهاء وآلق طبعا كنت في الحفلة كنت في الحفلة ما في في الحفلة كنت يا رائعة كاريزم الوجود كان حضورها طاغي هاي بلاش نعلك كنت يا رائعة كاريزم الوجود ورونق المكان وعناقة الزمان كنت يا حلوة الموسيقى بأروع مقطوعاتها والأغنية والأغنية بأعدة بألحانها والرقصة بأحلى إقاعها والمواويل بأطرب كلماتها وكانت الكاميرا تبحث عن الجمال هي كانت صدقا بنظري كانت جميلة جدا في تلك الحفلة كانت جميلة جدا تخيلت إنه كاميرا بتدور عن الجمال وكانت الكاميرا تبحث عن الجمال هنا تصول هناك تجول الكاميرا حتى صدفت الكاميرا وكانت الكاميرا تبحث عن الجمال هنا تصول هناك تجول حتى صدفت جمالك المتدفق بقداسة فركزت عدستها على فركزت على روحك العشتارية أشتار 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 على وعلى قلبك الزنوبي هذه الشخصية طاغية زنوبية وعلى قلبك الزنوبي على وجهك الملائكي تخيل أنت تجمع بين من الطغيان والجمال والإثارة بين التسلط والرقة أنا أكشفت طبع طبع وعلى وجهك الملائكي وعلى عينيك النورانيتين كانت الأضواء تكتفي أثر نجمة حتى وجدتك فتراقصت فتراقصت أنوارها حولك كنت فاتنة جداً يا فاتنتي حتى الورد افتتنا بكي حتى الورد افتتنا بكي حتى الورد افتتنا بكي حتى القلب تمنى لو كلمة لو كلمة كانت تتمر من جدامي ولا والحدة ولا ما يبريبني نعم نعم وحتى الروح تأملت لو رقصة معك لو رقصة وحتى العين ترغبت لو نظرة فيكي وحتى العين ترغبت لو نظرة فيكي في لحظة تدوم ساعة أنا مشكلة يعني محظر كذا بس مع ذلك أنا لو عيناكي تلتقي بعيني لكنت فوق صحاب الفرح أحلق لكنت وفي قطرة النشوة أعوم وفي أشعة السعادة أموج وفي وفي ذل معلش غنيني شوي تعملوني وفي ذل بريق عينيكي تلتمع عيني وفي ذل بريق عينيكي تلتمع عيني ثرورا وبهجة شوفوا يعني كانت ملكة الحفلة بلا منازل بلا منافس بالنسبة لي وأني برأي أصدقائي وزملائي ضواق في النساء كنت لا أعلم وفي ذلك كنت يا سلطانة حكاية الليل للقمر قبل أن يغفو مين يغفو القمر يعني قبل أن يغفو القمر قبل أن يغفو القمر ويطارد الأحلام في لقياكي أحلمت أني بس حاب أشوفها مرة ثانية ما حلمت أش أحلمت هذه ويطارد الأحلام في لقياكي كي يضمك بدفء كما ضممت الحفلة كله بسحرك كي يحضنك بحنان كما حضنت الحفلة كله برقتك كنت أنت الحفلة كله كله على فكرة هنا بيجي بدل كنت أنت الحفلة كله تدنو منك كل وردة وتهبو إليك كل أغنية وتميل إليك كل رقصة وتحبو إليك كل نجمة وأنا أنا مسكين وأنا أداعب كأسا من الشراب لعل ما فيه يبرد حرارة الشوق إلى كل ما فيك من أسود وأبيض شيطاني ليس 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 شيطاني لا أريد أن أجد المشاكل لكي لا يمكن أن يوجد مرة أخرى لغاية الآن في الذكر شو نفسه بالضبط محولة بخي لكل ما فيك من أسود وأبيض فعنت يا حبيبتي يعني حبيبتي تجاوز عشان النص فعنت يا حبيبتي كيفما تكونين عاية جمال تضلين أو آية جمال تضلين مثل أنه تضلين يعني آية جمال تضلين لا يمصها تحريف العمر هي كل ما تكبر بصغر هي على الأطلس مثل اللعبة لا يمصها تحريف العمر ولا تحويل الكبار ولا تأويل البشار تاريخ الكتابة بأربعة 11 2019 طبعا هون أنا لا يمصها أنا أعتمد وعلقيت وكذا أقرألك وياها مرة ثانية السريع هيك ألقايا أنا حاول ألقيها ألقا كنت يا سيدة ملكة جمال وحضور وآناقة كنت يا جميلة ملكة سحر وبهاء وألق كنت يا رائعة كاريزم الوجود ورونق المكان وآناقة الزمان كنت يا حلوة الموسيقى بأروع مقطوعاتها والأغنية بأعذب ألحانها والرقصة بأحلى إيقاعها والمواويل بأطرب كلماتها وكانت الكاميرا تبحث عن الجمال هنا تصول هناك تجول حتى صدفت جمالك المتدفق بقداسة فركزت عدستها على روحك العشتارية على قلبك الزنبي على وجهك الملائكي على عينيك النورانيتين كانت الأضواء تقتفي أثر نجمة حتى وجدتك فتراقصت أنوارها حولك حتى الورد أبوا فتراقصت أنوارها حولك كنت فاتنة جدا يا فاتنة حتى الورد افتتن بك حتى القلب تمنى لو كلمة منك حتى الروح تأملت لو رقصه معك حتى الروح أبوا حتى العين حتى العين ترغبت لو نظرة فيك في لحظة تدوم ساعة أنا أنا لو عيناكي تلتقي بعيني لكنت فوق سحاب الفرح أحلق وفي قطرة النشوة أعوم وفي أشعة السعادة أموج وفي ذل بريق عينيكي تلتمع عيني سرورا وبهجة كنت يا سلطانتي حكاية الليل للقمر قبل أن يغفو على جمالك ويطارد الأحلام كما في لقياك كي يضمكي بدفء كما ضممت الحفل كله بسحرك كي يحظنك بحنان كما حظنت الحفل كله برقتك كنت أنت الحفل كله تدنو منك كل وردة وتهفو إليك كل أغنية وتحبو إليك كل نجمة وأنا أداعب كأسا من الشراب لعل ما فيه يبرد حرارة الشوق إلى كل ما فيك من أسود وأبيض فعنت يا حبيبتي كيفما تكونين آية جمال تظلين لا يمصها تحريف العمر ولا تحويل الكبار ولا تأويل البشار أشرف غسان مقطش عمان أربعة أحد عشر 2019 كل عام والأمثى المقصودة في هذه القصيدة بخير أتمنى أن تكون هي بخير لا شك أنها بعدها جميلة كما كانت قبل خمس سنوات أتمنى أن تكون مقصودة في هذه القصيدة